هذا الولد عنده اقل ال 500 الف ويريد يلعب ببجي 120 frame، فراح اقدم لك افضل اربع اجهزة موجودة بهاي الفئة السعرية اللي تكون اقل ال 500 الف دينار. نبديها بالجهاز الاول من شركة انفينكس، راح يكون ال GT 30 Pro. هذا الجهاز ما عليه غبار نهائيا، الجهاز كلش قوي، راح يجيب معالج دايمنستي 8350، اضافه الى انه الشركة خلت شفتات راح تخلي لعبك كلش سهل وقوي بنفس الوقت. الجهاز الثاني راح يكون من شركة التكنو بوفا 7 الترا، هذا الجهاز قوي، المعالج نفسه دايمنستي 8350، راح يكون شكله كلش حلو، اضافه الى انه راح يعطيك 120 frame بلعبه البوبجي. الجهاز الثالث راح يكون من شركة انفينكس النوت 50 برو بلس، جهاز راح تكون به ميزة اضافية هي الكاميرا، الكاميرا كلش قوية، اضافه الى انه المعالج مالته قوي دايمنستي 8350، راح يكون الاداء كلش قوي 120 frame بلعبه البوبجي. الجهاز الرابع والاخير من شركة بوكو الاكس 7 برو، هذا الجهاز راح قد يكون سعره؟ راح يكون سعره 459 الف دينار، الجهاز كلش قوي، راح يجيب معالج دايمنستي 8400، فراح يكون الاداء 120 frame. هاي افضل اربع اجهزة موجودة حاليا بالاسواق تنطيك 120 frame، واقل سعر يعني بيهم هو يبدي سعر من 380 الى 456، فتكون مثل الميزانية اللي انت محددها.